أسباب تانية للسعال من أهمها تأثير جانبي للأدوية. في أدوية من تأثيراتها الجانبية السعال، إنه مو ضروري يعملوا سعال من أول حبة. يعني ممكن الشخص يكون له 20 سنة عم ياخذ الليزينوبريل، بس هلأ عمل له سعال وما كان يعمل له من قبل. من الأسباب الشائعة الثانية للسعال هو الربو. في ناس ما مشخصة ربو، بيكون الربو بيجي لعندها على هيئة بس سعال متقطع. نوع من أنواع الربو هو عبارة عن سعال بيروح وبيجي حسب المؤرجات أو حسب التريجرز اللي بتعمل نوبة الربو عند الشخص. التهاب القصبات المزمن اللي بيصير عند المدخنين، وهو مرحلة ما قبل COPD أو التهاب القصبات الساد المزمن اللي بيصير بالمراحل الأخيرة للتدخين. بيكون عبارة عن سعال صباحي غالبا مصحوب بقشعة. من الأسباب الشائعة للسعال كمان الارتجاع المريئي أو القلص المريئي. بيكون عصارة المعدة عم تطلع وتعمل تخريش للمجاري التنفسية فبتسبب السعال. متلازمة التقطير الأنفي، هو الحقيقة لما بيصير عصارة الأنف أو مفرزات من الأنف بيتم ارتجاعها، بتنزل وبتنقط على البلعوم الأنفي والبلعوم الفموي وبتعمل تخريش بعدين، وبالتالي بتسبب لي السعال. التهاب القصبات المزمن اللي بيصير عند المدخنين، وهو مرحلة ما قبل COPD أو التهاب القصبات الساد المزمن اللي بيصير بالمراحل الأخيرة للتدخين. بيكون عبارة عن سعال صباحي غالبا مصحوب بقشعة. من الأسباب الشائعة للسعال كمان الارتجاع المريئي أو القلص المريئي. بيكون عصارة المعدة عم تطلع وتعمل تخريش للمجاري التنفسية فبتسبب السعال. متلازمة التقطير الأنفي، هو الحقيقة لما بيصير عصارة الأنف أو مفرزات من الأنف بيتم ارتجاعها، بتنزل وبتنقط على البلعوم الأنفي والبلعوم الفموي وبتعمل تخريش بعدين، وبالتالي بتسبب لي السعال.